في هذا المقطع هذا، انا كي عجبني الحال انني دابا نعترف درت واحد الغلط وما نعترفش به، يعني دابا يشرفني انني دابا الناس اللي تخطا حتى هي تعترف. قلت لك قبيلة السي اشرف، قلت لي رب ضارة نافعة. قدر الانسان انه دار واحد الحاجة، ها هو الحمد لله خلقات واحد الجدل، دارت ال buzz، ولكن الى انسان فطن لهذه المسالة ربما الله تعالى يخدمه. شحال من واحد دابا كتشوفوا مثلا كان rappeur ولا كان مثلا شي مجال كان مشهور، من بعد تيولي تيتوب، بحال الشاب رزقي مثلا تعرفوا كان تيدير هنا وبيد الله تعالى، ودابا ما شاء الله ولا تا هو تيوجد بحال الممثل بسطاوي، الممثل بسطاوي الله يعطيك الصحة، يسهل على الجميع. شوف حنا نتمناو بعدا الحمد لله، بعدا هذا المقطع هذا كان خير لي انا، بعدا لقاني مع ناس ما شاء الله من العالم العربي. نقول لك امام في السعودية وتبارك الله، البارح اللي كان وانا عاطي فيديو معاه وكيهضر معايا وعطاني نصيحة، ونصيحة اخويه زوينة وهادي وهادي. والله اخويا شي وليت قلت راه كنمسح فيه وانا فرحان، ما غلطتش انا، صافي انت تعرف السيد ما غلطتش انا، بالعكس نقدر، ولكن ما كنوصيش الناس بهاد القضية ديالو، يخلي العلاقة الزوجية ديالو زوينة، ويحاول الانسان ما امكن يتعامل.